السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ميثاق فلسطين إيمانا مني بعدالة القضية الفلسطينية والتزاما بمسؤوليتي تجاهها، فإني أتشرف بالتوقيع على ميثاق دولة فلسطين، والذي من خلاله أؤكد فيه على أن فلسطين دولة عربية محتلة وتحريرها واجب، والكيان الصهيوني كيان محتل وعنصري مغتصب لمسجدنا الأقصى ولأرض فلسطين، والتطبيع بكل أشكاله خيانة. محمد عبد القوي حسن، مصر العربية. وأهدي هذه القصيدة إلى شعب فلسطين وشعب الأمة العربية، الشعب المناضل، الشعب الحر، الشعب الشريف، وأهديها إلى كل حر يعني عنده قضية فلسطينية قضية أبدية. وإحنا في مصر لما عملنا معاهد السلام كان في حروب كتيرة بيننا وبين إسرائيل، كنا بنعمل معاهد السلام عشان ننهي الحروب والدمار والخراب، ولكن أرى إن معاهدات السلام اللي بتحصل بين البحرين والإمارات دي كلام فارغ وتطبيع ملوش أي أساس من الصحة، وبيع للقضية الفلسطينية اللي هي قضيتنا كلنا وقضيتنا الأبدية. هذه قصيدتي بعنوان القضية، أهديها إلى كل عربي حر. القضية مش قضية ناس بعينها، القضية بوحلها برمتها طينها، القضية بكل أركانها وأعمارها وسنينها، قضية الشعب الرهين. يعني أي شعب ما عندوش أي قلب ولا يعرفش رب ينسى فلسطين، يعني أي جيش ما يتهناش بعيش يصبح يوم ما فيش لو ساب فلسطين، يعني أي قوة في العالم فتوة بره ولا جوه وفي عرف الإخوة تساعد فلسطين، يعني الإنسانية والنفس الأبية والعالم اللي هي تدعم فلسطين، ساعد لو بكلمة تحمس كل همة تشيل من القلب غمة، ساعد فلسطين وبلاش تبقى جاحد، قوم للعرب ساعد وكل السواعد وتبرع لفلسطين، قل لكل جيل الصهيوني دخيل وابن كلب عميل واكل فلسطين، يا عرب المذلة ليه عايشين أذلة فاكرين نفسك ولا ناسين فلسطين، يا عرب النشامة قامت القيامة يا تلتمت ندامة عليكم اليوم الدين، ريحتكم فايحة نفط وريحتنا فايحة زفت وناس مش لاقية لفت، أطفال فلسطين طالعين في العلالي لابسين لبس غالي، وانا اللي شغل لي بالي انكم متجاهلين، يا نشامة يا كرامة يا علامة القيامة في فلسطين، يا احرار يا صوار خط النار فلسطين، يا قدسية يا ابية يا حرية عودي لفلسطين، يا شباب الكتاب الصواب في فلسطين، يا طلاب الاعراب اقروا كتاب فلسطين، مدوا ايديك وصينوا رضيك واحموا عليك فلسطين، ارهبوهم لا تبالوهم ضربوهم ما فلسطين، خيبر خيبر والله اكبر اصحى وكبر وطني اكبر لا تتصبر، الحق اجبر انه اخبر كيف تتعالى كيف تتكبر وانت الخزي ملحقك سحقه، قوم خد راحتك في فلسطين. شعر واداء محمد عبد القوي حسن.